واش الخوت كلشي بخير، كلشي مزيان؟ اليوم غادي انا وحسام برحله جديده، طريطير ها هو C50 ان شاء الله المرزوقه، ومعنا حسام. واش الخوت كي دايرين؟ بخير، لاباس عليكم؟ كلشي مزيان؟ اليوم جبنا لكم واحد الفيديو جديد ودراجه جديده. حيدنا ديك الدوكر الكريه اللي كنتو عاقلين عليها، دوكر femme، جبنا لكم C50 باش نتيستيوها. المهم حنا غنشدو بها الطريق وغادي نتيستيو بها deux places. راه متقلين كيف ما كتشوفوا، راه متقلين عليها مزيان، وغادي نمشيو بها ان شاء الله المرزوقه. شادين الطريق من كازا. دابا حنايا في فيني، تقريبا ضربنا شي 85 كيلومتر وبقينا الطريق. ما صورناش لكم بكري حيت مع كان شوية الضبابه وكان الجو شويه، ما حنا دابا في شهر 11، شوية القضية مغيمه. دابا مني بانت الشميشه حنا غنشدو الطريق ان شاء الله، وتبعوا معنا الاحداث كاملين اللي غادي ندوزو. شحال ديال ال consommation؟ راه درنا ال plein، ال plein ديالو تقريبا 55 درهم، 3 لتر ونص. راه دابا بقات منا جوج شرطات تقريبا، نقول ضرب لينا شي، قول شي 70 وكاك، شي 70 كيلومتر. المهم اي حاجة خسرناها راه حنا نقولها لكم ان شاء الله. تبعوا معنا الفيديو. انا الاخوان كما كتشوفوا معنا حنا دابا راه وصلنا لخريبكا، غنمشيو نشدو الطريقة ديال واتزم. ها هو المقاتل راه باقي غادي بينا، راه بقات فيها شرطه. دابا راه خصنا دابا نمشيو لاقرب station باش نديرو l'essence ونكملو ان شاء الله. ما عرفتش واش كتسمعوني ولا لا على حساب البرد. المهم هذا ما كان الخوت، تبعوا معنا الفيديو. انا الاخوان درنا دابا l'essence، شحال درنا يونس؟ 50 درهم. 50. 3 ايطر ونص. مازال كنا تحركنا به. حيدنا الخوت ال bâche، عرفتي علاش؟ كان كينقص لنا السرعة، كنا غادي من 80، دابا هو كنلصق لنا 90. هذاك ال bâche كان ها تما كما كتشوفوا، ها ترى متعاقلين الموطور، ولكن راه هازين معنا الطونج كلشي، كاع داكشي اللي نحتاجو، السوارت كلشي. حنا كنعلقو في التليفون باش نشدو ال GPS باش ما نتلفوش في الطريق. ها هو الموطور plein. حنا درنا دابا station هذا لقينا في الطريق هذا اليوم هذا، حنا دابا غنكملو. انا ريحنا باش نشربوا واحد القهوة ونرتاحوا واحد شوية في البلاصة. عجباتنا هاد البركة هنايا، كاينه الضليله، ما حنا جايين في الشمس، كاينه الضليله هنايا وعجباتنا هاد البركة. المقاتل ها هو المقاتل كما كتشوفوا معنا، باقي شاد معنا الطريق. دابا شونجاو، دابا انا راه غنسوق، كنسايق يونس، كنديرو تقريبا شي 80 كيلومتر بحال ما هكا. دابا ديال التبديله الثالثة، دابا انا هو المرة الاولى اللي بديت نسوق، هو المرة الثانية وهادي الثالثة انا اللي غادي نسوق دابا. بالنسبة للدراجه كما قلت لكم راه 110 هي اللي بدلت فيها. هو راه كان فيها الفيبروكان، كان فيها الفيبروكان طويل déjà، واخا هي كانت 49 فيها الفيبروكان طويل، يعني بدلت غير ال cylindre وال culasse 110. كاربيراتور ما بدلتهاش، خليت 19 اللي كتخرج معانيش باش ال consommation تكون ناقصه شوية. ايوا الاخوان هذا ما كان. قبل ما نتحرك انسان يمشي يبدل ال vidange ديالو، يهز مع السوار ديال الموطور، يهز مع القفل ديال السنسله، الكابل ديال ال accélérateur، السوارت، باش الا وقعت شي حاجة انسان dépanner بما. وزيت معايا البومبا والبياسه باش نفخ الرويضه. هادشي اللي كاين، وتوكلنا على الله وزيلت شوية السنسله. وحنا شادين طريق خوت الميدلت ان شاء الله، الله يوصلنا بخير وعلى خير. الدراري زعموا والله. والله الا تسافر بالموتور تا زوين، حتى هي عندها حلاوة ديالها. هو موتور صغير وغاديين به ديال الشينوا C 50. هاد C 50 الخوت داير الكرينات، هاد الموديل خرج في 2020، ولكن هادي باش خارجه في 2022 في شهر 11، يعني دابا عندها عام قد قد، عندها دابا عام قد قد. العمارة دار زوينة. C 50 راه الدراري كاين اللي ضربات الافريقيا كاع. حنا اول مرة دابا غادي نشد بهاد الطريق، اول مرة غنشد C 50. كانت عندي داك دوكير femme كريه، اللي كيتفرج فينا قبل راه غادي يكون عارفه، كانت فيها ماكينة بيضاء كنت معدلها مزيان، كانت كتجري. ولكن حتى ال 110 هي كتجري، 110 هي مزيانه. تهلاو في الموتور، ديروا ليه ال rodage ديالو مزيان، تهلاو فيه في الزيت، راه الموتور ما يحشمكمش، راه يعطيكم في الطريق ان شاء الله. هذا ما كان الخوت، يلا بقاو معايا. ايوا قتلوا الحميص الغبرة زادوا القنبور، حتى من العكايزات كبار تعلموا لسان العينين كان تسمع غير OK OK come on bye bye. حتى الكوتشي والطوبيس ما لقيت نوبتي، حتى الكوتشي والطوبيس ما لقيت نوبتي، يمين وشمال ما تسواش كلمتي، حتى من الكيلو طاكسي عملوا لها الشان يا مالكان سمع غير OK OK come on bye bye. ومن هنا الاخوان غتكون سالات الرحلة ديالنا ديال اليوم ان شاء الله. من ميدلت نشدوها الرشيديه. ما تنساوش ديروا j'aime، subscribe، تابوناو ف la chaîne. نخلي لكم شي لقطات من الفيديوهات اللي كنا في مرزوقه.